دعاء نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور النور يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور، يا باعث من في القبور صل على محمد وآل محمد واجعل لي ووالدتي من الضيق ومن الهم مخرجا وأوسع لنا المنهج وأطلق من عندك ما يفرج وافعل بنا ما أنت أهله يا كريم. صدق الله العظيم.